الهدف بتاعي في الفيديو ده ان انا اوصل لك حاجه هتغير كل حاجه انت بتعملها في حياتك. عايز ادخلك حاجه اسمها سيلف امبروفمنت واشرح لك كل حاجه. قبل ما ابدا، بس انت لو بتتفرج على فيديوهاتي وعجباك طريقه كلامي، عجباك الحاجات اللي انت بتتعلمها وشايف ان انت بتستفاد، لو ممكن تعمل لايك وسبسكرايب بس عشان تعمل بوست للفيديو، عشان ناس تانية زيك ممكن تشوف الفيديو يعجبهم هما كمان، ممكن هما بجد يستفادوا. ابدا بقى الفيديو دلوقتي. من شويه سنين في واحد اكتشف ان العالم كله وكل حد في سنه عمال يقع في هابت سيئة. مثلا بيقعوا في سكرولينج على تيك توك كتير قوي، بيقعوا في فيديو جيمز، بيقعوا في العادة السيئة، انت عارف انا بتكلم على ايه، بيقعوا في حاجات كتيرة جدا. فهو قرر يعمل حاجة ضد كل ده، يعمل حاجة حرفيا بتبقى ضد العالم كله. الحاجة دي اسمها سيلف امبروفمنت. عشان العالم كله دلوقتي تحس ان هو يعني مصنع عشان يبقى ضدك في كل حاجة. يعني انت لو لاحظت السوشيال ميديا عامة كلها بتحاول تديك الكونتنت اللي انت محتاجها. انت بتفتكر هو بيحاول يساعدني، هو مثلا ريلز بيجيب لي اللي انا بحبه عشان هو بيحاول يديني المتعة اللي انا عايزها. بس هو لا، هو ليه هدف تاني انت ما فكرتش فيه. هو ليه سبب تاني هو بيعمل كده. والسبب ده هو ان هو هدف انستجرام ريلز، تفتكر هو ايه؟ ان هو يخليك تفضل تعمل سكرول اكتر عشان هو بيستفاد لما انت بتعمل سكرول اكتر. هو مش فارق معاه انت تتضرر قد ايه. انت مش عارف تمسك نفسك ودخلت على انستجرام ريلز، هو يحاول يشدك على قد ما يقدر. فبيفضل يديك الكونتنت اللي هو شايف ان انت ممكن تبقى مندمج معاه قوي، اللي هو شايف ان انت ممكن تحبه قوي لدرجه انت مش هتكون عايز تطلع من انستجرام خالص. تيك توك ويوتيوب نفس القصه. لو لاحظت اصلا انت لما بتدوس على يوتيوب، ملاحظ اللي بيطلع لك على طول؟ ما بيطلعلكش يوتيوب هوم بيج، ما بيطلعلكش سبسكريبشنز، ما بيطلعلكش اي حاجه كده، بيطلع لك شورتس على طول. ليه؟ عشان هو بيحاول يشدك. يعني انا لاحظت ان انا حتى لما كنت عامل حسابي ان انا مش هستخدم يوتيوب، مش هتفرج على السوشيال ميديا خلاص، يوم لما جيت دوست على يوتيوب فتح لي شورت وعلى طول شدتني. قلت لنفسي يا عم ايه ده؟ انا ممكن اكون عشان شخص خلاص بقيت اعرف اركز في الحاجات دي، بقيت اعرف امتى هو بيحاول يشدني ولا لا. لاحظت كده، وقفت قلت ايه ده، هو شدني، رحت قفلت يوتيوب على طول. وبيحاول يشدني في حاجه انا مش فارق معايا اصلا. انت ممكن تكون لسه ما وصلتش للليفل ده، ممكن تكون لسه مش عارف تمسك نفسك من الحاجات دي، ما لاحظتش ان هو بيحاول يشدك اصلا. فهو الراجل اللي انا بقول لك عمل حاجه اسمها سيلف امبروفمنت دي، عملها ضد كل ده. عملها بان هو يمنع كل الهابتس الوحشه ويحط نفسه على حاجه اكستريم قوي، حاجه ناس كتير قوي ما بتعرفش تعملها، حاجه ناس كتير قوي ما بتعرفش توصل لدرجه هو بتقول عليه متخلف انه بيعملها، بتقول عليه انت شخص متخلف، انت ليه بتعمل كده، انت ليه بتحاول تبقى ضد العالم كله. سيلف امبروفمنت ده كان عباره عن يعني اربع حاجات اساسيين بالترتيب كده. اول حاجه هي الجيم. هجيب لك من الاخر، انت عارف ليه الجيم بيفيدك بطرق يعني جامده جدا. اول حاجه بيبني لك جسم انت بتكون مبسوط منه، فبيديك كونفيدنس جامد قوي. عشان هو بيبني لك جسم، وعشان بتاكل اكل نظيف الهيلث بتاعك بيبقى احسن. وعشان الهيلث بتاعك بيبقى احسن، عشان حاجات الاكل اللي بيخش جسمك بيبقى احسن، المنتل هيلث بتاعك بيبقى احسن. وبيبقى في زي سحابه كده في دماغك اتشالت، بيبقى في زي تحس ان في حيطه كده ما بتخليكش تفكر عدل، بيبقى بتتشال شويه شويه. وانت بتلاحظ ان تفكيرك بيتحسن كل ما تبقى في الجيم وتاكل اكل نضيف اكتر. ايه تاني؟ بيخليك عامه تبقى مور اتراكتيف. وبياخد وقت من يومك، يعني الجيم ممكن ياخد ساعتين من يومك، عقبال ما ترجع تستحمى ساعتين ونص، عقبال ما تعمل حاجات تانية ممكن كمان 3 ساعات. بس قول على الافريج يعني بياخد ساعتين من يومك. فالجيم لو بياخد ساعتين من يومك، مش دول ساعتين كنت انت ممكن تلعب فيهم؟ مش دول ساعتين كنت انت ممكن تعمل سكرول فيهم؟ مش دول ساعتين كنت انت ممكن تفكر في ان انت تعمل عادة وحشة؟ صح؟ هو خد الساعتين دول وخلاك تستخدمهم في حاجة مفيدة. فالجيم بيفيدك بطرق كتيرة جدا. دي اول حاجة. والجيم ده الصراحة في سيلف امبروفمنت، في تحسين النفس، ده مفهوش اختيار، انت غصب عنك هتعمله. يعني انا بقول لك اهو الجيم ده بيفيدك بطريقه رهيبه. ولو انت ما بتروحش الجيم ولسه بتفكر ان انت تعمل اكسكيوزز، ماشي، انا ما اعرفش انت بتعمل ايه في حياتك. انت واحد خلاص عديت ال 14 سنه، يعني خلاص دماغك بدأ يعمل ديفلوب وخلاص بيجيب اخره في الديفلوبمنت ستيج خلاص. انت بالكتير قوي قدامك سنه سنتين وتكون قفلت الديفلوبمنت ستيج بتاعك. فدماغك خلاص مستوعب الكونسيكونسز اللي انت بتعملهم، مستوعب النيجاتيف افكتس، مستوعب الحاجات اللي بتضرك اللي ممكن تيجي من فيديو جيمز وسكرولينج. بس انت لسه بتعملهم. خلاص انت بقيت ان كنترول دلوقتي. انت خلاص هتبدأ تاخد الاختيارات الصح في حياتك، مش هتسيب حد يعمل لك الاختيارات. خلاص ماما وبابا عملوا اللي عليهم، انت محتاج تبدأ تفكر بقى. محتاج محتاج تبدأ تاخد كنترول من حياتك. فالجيم ده حاجة مش المفروض تفكر فيها اصلا، يعني دي مليون في المية انت تعملها. ادي واحد. تاني حاجة،
جورنالينج. الجورنالينج ده اللي هو لما انت تاخد كتاب وتبدا تكتب فيه ماشي عن حاجات بتحصل لك. ده البيسك جورنالينج. بس احنا هنتكلم على 3 انواع جورنالينج بالذات بيفيدوك جامد. اول نوع وهو اكتر نوع انت تكون بتستخدمه في سيلف امبروفمنت عامه اسمه جراتيتود جورنالينج. ده انت بتكتب حاجات اللي انت مبسوط ان هي موجوده معاك، والحاجات اللي هي لو راحت انت تبقى زعلان جدا ومش هتبقى عارف ازاي تفكر صح. احسن مثال ماما وبابا. لو انت مثلا ماما بعد الشر اتوفت، هتعرف، متخيل الحزن اللي هيبقى عندك؟ تخيل حياتك هتتغير ازاي. هو دي حاجه تكتب عليها، تكتب انا I'm grateful عشان مامتي لسه موجوده. انا مبسوط يعني و... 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 ما اعرفش الكلمه كانت ايه بالعربي، بس يعني اللي هو مبسوط جدا ومش متخيل حياتي تبقى عامله ازاي من غير ماما مثلا. ده اول نوع اسمه gratitude journaling. تاني نوع بتتكلم عن حاجه اثرت عليك جامد قوي، بتطلع كل مشاعرك فيها. مثلا قول اتخانقت مع واحد صاحبك خناقه رخمه قوي وانت بتنرفز ومش عارف تفكر صح دلوقتي، تروح ماسك الكتاب، طخ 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 اتخانقت معاه، هتلاقي ان انت بعد ما خلصت هديت، دماغك كده فضيت، مشاعرك هديت، عرفت تهدى وتفكر صح تاني. فده تاني نوع بيساعدك ان انت تهدى في اي بوزيشن انت فيه في حياتك. تالت نوع واخر نوع هو الجورنالينج اللي انت بتسأل نفسك حاجة فيه، بيخليك تفكر. اللي هو مثلا انا كنت بعمل ريكورد مثلا فيديو على اليوتيوب، ومش عارف المفروض اعمل ايه للفيديو الجاي، ومش عارف ازاي احسن فيديوهاتي. اروح كاتب في الجورنال ايه الحاجة اللي انا ممكن اعملها عشان احسن فيديوهاتي، وابدا افكر بقى. ابدا ادي 5 بوينتس ولا 3 بوينتس كده، 3 نقط المفروض اتكلم عليهم. ايه الحاجة اللي ممكن اعملها عشان احسن فيديوهاتي؟ اه ماشي، ممكن قبل الفيديو اروح اعمل كذا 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 كذا. ممكن اروح اعمل كده في الفيديو واتاكد ان مين اللي بيحب الفيديو ده واروح مكمل. ممكن اشوف الكومنت على الفيديو اللي فات الراجل كان محتاج ايه، ده هيعجب الناس ده هيعجب ناس كتير مش الراجل ده بس، اروح اعمله. كاتب كده. فدول 3 انواع الجورنالينج. الجراتيتود جورنالينج بيخليك بجد تعرف اهميه الحاجه اللي انت ما كنتش متخيل اهميتها في الاول. الجورنالينج اللي بتطلع فيه مشاعرك بيخليك تهدى وتعرف تفكر تاني، تعرف تفكر بطريقه صح تاني. الجورنالينج اللي بتسال نفسك اسئله فيه بيفتح دماغك لحاجات انت ما كنتش بتفكر فيها في الاول، عشان انت ما كنتش بتسال نفسك الاسئله دي اصلا. تيجي تسال نفسك الاسئله وتبدا تكتب عنها، افكار بتيجي في دماغك انت ما كنتش فكرت فيها قبل كده، ممكن تبقى موجوده وانت ناسيها ولا حاجه. فبتساعدك عامه. فده تاني حاجه، ما بياخدش منك حرفيا ربع ساعه في يومك، بس بيفيد جامد قوي. تالت حاجه المديتيشن. دلوقتي المديتيشن ده عباره عن ايه؟ في ناس كتير قوي بقى تقول لك اه حط ايد على ايد كده واعمل كده واقفل عينك سيبك من كل الكلام الزيطه والزرط ده. مديتيشن اهم حاجه، يعني المديتيشن بالذات هو مايندفولنس مديتيشن. مايندفولنس مديتيشن ده عباره عن ايه بقى؟ عباره ان انت بتقعد على كرسي فارد ظهرك، وبتفضل بتقفل عينك كده، وبتاخد نفس كبير تمسكه شويه وتطلع النفس ده، نفس كبير تمسكه شويه تطلع النفس ده، لغايه اما تحس ان انت حاسس بالكرسي اللي انت قاعد عليه. وبعدين بعديها بدقيقه هتبدا تسيب النفس يمشي زي ما هو عايز، لكنك بتتنفس عادي خالص، انت ما بتفكرش في نفسك. انا وانا بكلمك دلوقتي ما بفكرش المفروض اتنفس ايوه صح، هقول الكلمه دي بقى نستنى، ايوه هكمل، مش ما اعملش كده، بتنفس لوحدي. عشان عضله التنفس حاجه اسمها involuntary muscle، بتتحرك لوحدها. فانت هتسيب العضله دي تتحرك لوحدها، بس هتفضل باصص على او تفضل بتفكر في دماغك كده على النفس اللي عمال يخش وتطلع، تفضل تحاول تركز عليه. غصب عنك بعد 10 ثواني ولا 15 ثانية دماغك هيسرح وهتفكر في حاجة تانية. هتفكر في انا امبارح كنت عايز اعمل كده، طب النهارده انا عايز انزل الجيم. عادي، انت ده اللي المفروض يحصل في المديتيشن اصلا، انت كده بتتحسن. هترجع تقول لنفسك ايوه ماشي انا دماغي سرح، هرجع تاني اركز على النفس، لغاية ما دماغك تسرح تاني، ترجع تقول ايوه ماشي انا دماغي سرحت، هرجع تاني اركز على النفس. ف دي حاجة تانية، بتفضل تركز على نفسك. ده بيعمل ايه بقى؟ مديتيشن ده بيعمل ايه؟ دلوقتي في حاجة في كتاب اسمه سايكو سيبرنetics، بيتكلم على المشاعرك وازاي مشاعرك بيشتغلوا بجد. ماشي. هو بقى بيقول لك لو انت جسمك ريلاكست، يعني ما فيش اي عضلة في جسمك شدة، ما فيش اي تنشن في جسمك خالص، جسمك كله ريلاكست، انت استحالة تحس باي مشاعر وحشة. هما مش وحشة، بس المشاعر اللي هي غضب، النرفزة، الزعل، الخوف، مش تقدر تحس بأي حاجة من الحاجات دي.
حرفيا ما ينفعش. انا مش بقول لك صعب، انا بقول لك حرفيا استحاله تحس بالحاجات دي. ما ينفعش، جسمك مش بيستوعب ازاي يحس بالمشاعر دي لو انت جسمك ريلاكس. انت بقى لما بتعمل مديتيشن وبتيجي تهدي نفسك خالص وبتاخد نفس كبير وبتطلعه، هتبدأ تحس ان جسمك كله بيفك كده، جسمك كله بدأ يريلاكس. فده هيخليك تعمل ايه قدام؟ هيخليك ما تحسش بالمشاعر اللي ممكن الغضب والكلام ده كله، صح؟ عشان انت مش حاسس بالمشاعر دي تقدر تفكر صح. فتخيل انت تبدأ كل يومك بالمديتيشن ده. تخيل تبدأ كل يومك بمايندفولنس مديتيشن. كل جسمك هيبقى فاكك خالص، هتبقى عارف تفكر صح، هتبقى عارف ازاي تعمل اختيارات صح. ده اول طريقه ممكن تستخدمه، تحطه في المورنينج روتين بتاعك. ده اللي انا بعمله. في طريقه تانية. انت دلوقتي قاعد، حصل حاجه وانت اتنرفزت جامد جدا. فالنرفزه دي، ماشي، عايز تهديها عشان تعرف تفكر صح تاني. انت بتنرفز ومش عارف تعمل ايه. اقعد لك بالظبط 3 دقايق. اعمل مديتيت، اهدى شويه، هدي نفسك. تلاقي كل مشاعرك، الغضب وكل ده راح، ما ينفعش تحس بيه اصلا. تلاقي نفسك هديت، دخلت في مود انت ممكن تفكر احسن. كده انت حطيت نفسك في بوزيشن احسن. انت الاختيار الجاي اللي انت تعمله، انت عارف ان هو يبقى احسن من مراحل من الاختيار اللي انت كنت تعمله لو انت بتنرفز. فدي تاني حاجه. مديتيشن بيساعد جدا لو انت في اي موضوع حاسس ان انت متنرفز او متضايق منه بجد. بيساعد في الحته دي جامد. ماشي، دي تاني حاجه. دي تالت حاجه. دي تالت حاجه. رابع حاجه، ان انت تقرا. الصراحه يعني هجيب لك من الاخر. القرايه دي بالنسبه لناس كتير قوي صعبه، بس انا هديك الاصعب منها. قرايه، مش قرايه كتب عاديه. اقرا كتب educational. اقرا كتب اللي هو بتبقى حرفيا معلومات. اه لا، انت كده خلاص قفلتها في وشي. يلا بقى سلام يا مازن، انا هقفل الفيديو ده، انا مش هعمل حاجه. ما انت طبيعي هتقول كده. ما عشان انت حياتك دلوقتي كلها معمول لها كنترول بالسوشيال ميديا وبيوتيوب شورت يا عم، او بتيك توك، او بانستجرام، او بفيديو جيمز. انت مش قادر تستوعب فكره ايه ده، انا اقرا اصلا؟ لا يا عم، ده انت بتتخيل انا اقرا. ده انت في عالم تاني. انا اخري ان انا العب واعمل سكرول. دي حياتك، ما تنكرش، دي حياتك. انا اخري ان انا العب واعمل سكرول. انا ما اقدرش اقرا كتب، صح؟ هل انت مبسوط من نفسك لما تقول كده؟ ما اعتقدش. انت مش هتبقى مبسوط من نفسك لما تقول حاجه زي دي. انت ازاي تخلي نفسك تبدا تقرا، تبدا تعرف تقرا تاني؟ في حاجه اسمها دوبامين ديتوكس. مش هدح فيها قوي، انا فاهم فيها قوي، بس مش هدح فيها قوي في الفيديو ده عشان امهدها لك شويه بس. هو من الاخر كده، دوبامين ديتوكس ده ايه؟ انت في بيس ليفل، في ليفل معين للفرحه بتاعك انت لازم تعديه عشان تبدا تحس ان انت مبسوط. مثلا قول ان الليفل ده هنا، الفيديو جيمز هنا، فانت لما تلعب فيديو جيمز بتنبسط. القرايه هنا، فانت لما بتقرا ما بتنبسطش. دي اكتر حاجه، او وضحتها لك اكتر حاجه ممكن اعملها. البيس ليفل هنا، الفيديو جيمز هنا فبتنبسط. القرايه هنا فانت ما بتنبسطش. ازاي تنزل البيس ليفل ده، الفرحه ده، تنزله تحت القرايه بحيث ان انت تنبسط لما تيجي تقرا؟ ايه اكتر حاجه ممكن تعملها عشان تحس ان انت ممكن تتبسط لما تيجي تقرا اي كتاب قدام؟ هي حرفيا ان انت تبدا تقرا كتب اكتر. يعني ما اقدرش اقول حاجه غير كده، ان انت تعمل حاجات بتديك فرحه اقل، فالبيس ليفل ده هينزل تحت. مثلا عشان القرايه تحت، كل ما تقرا اكتر وما تلعبش فيديو جيمز خالص، غصب عنك القرايه هتعجبك، فالبيس ليفل هتلاقيه بينزل شويه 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 لغايه ما بينزل تحت هنا. فبدات ايه بقى؟ لما تيجي تقرا كتب بتنبسط قوي عادي، بتفرح زي ما انت كنت بتفرح على فيديو جيمز. لو انت قلت مثلا رحت سكاي دايفنج كل يوم، السكاي دايفنج هنا، الفرحه بتاعك هيبقى تحتيها بالظبط. الفيديو جيمز لسه هنا، مش تنبسط بفيديو جيمز خلاص، هتنبسط بسكاي دايفنج بس. فاهم الفكره؟ فانت كل ما تعمل حاجات بتديك فرحه اكتر، بتديك دوبامين اكتر، كل ما هتلاحظ ان انت الليفل بتاعك ده بيطلع فوق. وانت مش عايزه يطلع فوق قوي، عشان انت كده مش هتعرف تقرا وتنبسط، مش هتعرف تنزل الجيم وتنبسط، مش هتعرف تعمل جيرنال وتنبسط، مش هتعرف تعمل مديتيشن وتنبسط. كل حاجه هتلاقيها صعبه قوي عليك، عشان انت مش هو تحت البيس ليفل الفرحه بتاعك، انت اصلا مش عارف تنبسط وانت بتعملهم. فاهم قصدي؟ فلما تبدا تقلل من كل الهابتس الوحشه زي السكرولينج والفيديو جيمز والعاده السيئه وكل حاجه زي دي، وانت تتفرج على حاجات كتيره جدا وسكرولينج وكده كل ده يعني، هتلاحظ ان الليفل بتاع الفرحه بتاعك بيقل جامد. هتلاحظ ان انت بدات عارف، بدات تكون عارف ازاي تقرا ولسه تنبسط. فهي دي رابع حاجه. الاربع حاجات دول هيغيروا لك حياتك.
جيم، الجورنالينج، المديتيشن، والقرايه دي بجد هتغير لك حياتك، هتديك معلومات كتيره جدا ممكن تستفاد وممكن تعرف تفيد ناس تانية بيهم. يعني الحاجات اللي انا بقولها لكم دي، ازاي ان جسمك لو عمل ريلاكس مش هتعرف تحس بالغضب ولا بالنرفزه ولا بالكلام ده كله، ده انا متعلمه من كتاب اسمه سايكو سايبرنetics. فكل ده حاجات انا بتعلمها، وقريت كتب كتير، قريت سايكو سايبرنetics، قريت كتاب تاني اسمه ذا 4 اور ورك ويك، قريت كتاب تاني نسيت اسمه ايه. في حاجات تانية بتقراهم كده بتفيدك، بتفيدك بجد، تقدر تفيدك وتديك معلومات عامة تقدر انت تستخدمها وتعلم الناس حاجات بيها زي ما انا بعلمك دلوقتي. بص بقى، قبل ما اقفل الفيديو، في حاجة انا عايز اقولها لك بجد، انا بعتبرها حتة من سيلف امبروفمنت. بعد ما تلاحظ ان انت اتحسنت في حاجة وبقيت كويس فيها، ادي نفسك هدف في حياتك. بمعنى، انا مدي نفسي هدف اللي هو يوتيوب. انا بتعب على يوتيوب واشتريت حاجات عشان تعرف تحسن لي يوتيوب فيديوز، وانا فاتح بيزنس كده. يوتيوب ده بيزنس بيوصل لي ناس لكورس او كوميونتي انا عامله. ماشي، بيوصلك انت الكورس او كوميونتي انا عامله، بحيث ان انا اقدر اكسب وانت تقدر تكسب والكوميونتي دي تفيدك. صح، ده اللي انا عامله. انا دلوقتي مدي هدف لحياتي، مدي جول انا عايز امشي عليه. فاهم؟ ادي نفسك هدف. لغايه دلوقتي انت لسه تبدا سيلف امبروفمنت، فخلي الهدف بتاعك هو ان انت تحقق كل الهابتس الكويسه في يومك. خلي الهدف بتاعك ان انت خلي هدف يومك تحسين نفس. عشان انت لما يبقى هدفك تحسين نفس، هتدور على اي طريقه تقدر تحسن نفسك بيها. كل ما تحسن نفسك اكتر كل ما انت بتكسب اكتر. فاهم الفكره؟ فزي ما بقول لك، انت لسه طالع 14 15 16 17 18 سنه، انت في السن ده لو بتتفرج على الفيديو ده، فانت لسه بتبدا تاخد كنترول لحياتك، لسه بتبدا تستطعم يعني ايه امسك انا كنترول على حياتي، يعني ايه اكون انا اختيارات انا اللي بتاثر عليا بجد، مش اختيارات ماما وبابا وخلاص. فابدا ادي نفسك هدف وامشي في طريق الهدف ده، امشي في اتجاه الهدف ده. هتلاحظ ان انت كل حاجه في حياتك بتبقى ممتعه. لغايه دلوقتي انا رايي خلي الهدف بتاعك ده هو ان انت تحسن نفسك باي طريقه، تحسن نفسك بالهابتس الاربعه اللي انا قلت لك عليهم دول، وتزود انت اي حاجه لو انت شايف انت مقتنع بيها. عامه، لو انت حاسس ان الفيديو ده عجبك وعايز تشوف حاجات اكتر زي كده، عايز تعرف تستفاد بحاجات اكتر، شايف ان الشانل بتاعي عجبك، عامه انا عامل كوميونتي اسمها سوشيال ميديا اوف بوزيتيفيتي. انا عايز املاها بناس زيك بالظبط، بحيث ان انت تقول لي مازن انا محتاج كورس على كذا، انزل لك الكورس على طول. انا محتاج فيديو على كذا، انزل لك الفيديو على طول. انا مفرقش معايا اعمل الحاجات دي، وهتفيدني جامد جدا لو انت دخلت، زي ما هي تفيدك انت جامد جدا لو دخلت. ممكن تكون انت عايز تتحسن، بس المشكله ان الاصحاب كلها اللي حواليك مش بتفكر بنفس طريقتك وهتضحك عليك لو عملت كده. ممكن، فانت ممكن تلاقي واحد صاحبك جوه الكوميونتي دي مش هيضحك عليك، واحد صاحبك هيكون عايز يعمل زيك بالظبط. ممكن تستفادوا انتوا الاتنين مع بعض. وارد، وارد كل حاجه. فانا شايف ان انت لو مقتنع بفيديوهاتي، شايف ان هي كويسه وبتفيدك، الكوميونتي دي هتبقى حاجه لذيذه كده بتزودها، وهتبقى مفيده قوي بالنسبه لك. دايما افتكر، امشي في طريق ناس كتير ما بتمشيش فيه عشان تلاقي حاجات ناس كتير ما بتلاقيهاش. تبقى مبسوط في اي حاجه انت بتعملها في حياتك. عمرك ما تندم على حاجه حصلت قبل كده لو انت بتحسن نفسك دلوقتي. اشوفك الفيديو الجاي.